السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تتميما للتمارين شفنا التمرين 3، دابا غنشوفو التمرين 4. أذكر مرة أخرى بالنسبة اللي دخل جديد ولا هذا يعني يلاحظ أنه يدوز الكومونتير ديال هذا الفيديو غادي يلقى التمارين، وثيقة ديال التمرين، معطيات ديال التمارين. حنا دابا راه في التمرين رقم 4. 3 وجوج وواحد راه غادي يوجدهم في الفيديوهات اللي من قبل. بون واللي عنده شي تساؤل يديرو في الكومونتير، جو سوي على ديسبوزيسيون، جو سوري على ديسبوزيسيون دو ريبوندر. هنا شفنا التمرين اللي قبل في 3 شفنا الاندماج، في هذا التمرين غنشوفوا شفنا الاندماج، هنا غنشوفوا الانشطار. الانشطار، ما معنى الانشطار؟ كتكون واحد النواة كتسمى النواة الشطورة، يعني ممكن لها تنشاطر، كتكون ثقيلة، نواة كبيرة، وكنضربوها بنواة بالنيوترونات، يعني كنضربوها بدي نوترون، كتكون النواة هنا واحد النواة ثقيلة وكنضربوها بواحد النيوترون، يعني خفيف السرعة، ما كيكونش بزاف مخفف. إذا وكنضربوها اش كدير؟ يعني كتنشاطر، يعني هذا كتنشاطر يعني كتفرق، كتقسم لعناصر أخرى، يعني بحال هرسناها نقولوا بالمعنى ديالها، يعني ضربناها بهذا وتهرست. دونك هنا في هذا التمرين عندنا يورانيوم 238. الوغ عندنا يورانيوم 238، فوالا، U 235, je m'excuse, 235 et 92. alors استهدفناه بواحد النواة ولا بواحد النوترون باش عطانا الكزينون بلوس سيليوم بلوس 3 ديال النيوترونات. غادي نعمرو هذا 140 وهنا 54 وهنا 140 94, je m'excuse, c'est trop. 94 38. Voilà. Donc هاد التفاعل النووي اللي قلنا الانشطار داكور، مطلوب منا السؤال الأول نحسبوا التغير الكتلي دلتا ام. هذا الشيء اللي طلبوا منا دلتا ام. فهاد دلتا ام كما هو معتاد سي كلاسيك، هما ديال هادوك 3 ام اكس او 140. Bon, pour simplifier, غادي نكتب ام اكس او بلس ام اس ار بلس ام نوترون. بون هذا من جهة بلس لا بارتي موان، جو ميكسكوز، موان كوا هاد لا بارتي اللي هنا ام يو بلس ام ان. واضح؟ هذه هي الدلتا ام. بون نورمالمون وما هو صحيح، يعني هاد اكس او خصهم تكتبوها بهذا الشكل هنا، لان ماشي نكتبوها هكذا كترجعولاش لاطوم. حنا لا، هنا راه نويو نواة. داكور، الكتابه انا ما كتبتهمش هنا سي بور سولا، ولكن نورمالمون خصهم يتكتبوا. دونك هذه هي دلتا ام حرفيه. غادي نمشيو نديرو التطبيق العددي دلتا ام. هادو كلهم عندنا لي مكزينون كذا كذا كلهم كاينين، يعني اش خصكم يلاه طبقوا التطبيق العددي مباشرة. واضح؟ دونك انا جو فو دون لو كالكول اللي وصلنا له هنايا. الوغ faut pas oublier une chose. انا راه نسيت نيت هنايا. كيسكو جي اوبليي؟ هنا كاينين 3 هما صافي 3. tout ce qui reste c'est correct. دونك كاينين 3 معامل، هنا واحد وواحد واحد وواحد وهنا 3. هذا هي دلتا ام. اون فوا غادي ديرو لابليكاسيون ديالكم، الوغ هي تعطيكم ناقص 0.0
0,96 الله يجازيكم بخير. انا ما بغيتش نحسب لقاش vous avez des calculatrices vous avez tout. ليسونسيال هو هاد ليكريتور. من بعد تعوضوا كل وحده الرقم ديالها راه معطيه لكم ب او ماشي بالكيلوغرام ولا بالغرام ولكن او يعني لونيتي دو ماس اتوميك. واضح؟ جو باس. اذا دلتا ام هي فين خرجناها يستنتج اشنو؟ طاقات سي سا. الو هذا صفر فاصله هذه بالاو ولا بغيتو تعطيوها بالميف لقاش ميف الكترون فولت هي اللي سائده بزاف يعني هي ناقص 176 فاصله. دابا واحد عندنا في هاد من الاو واحد او هي شحال 3.95 ميجا ميف داكور ميجا الكترون فولت. دونك هادشي باش درنا لا ملتيبليكاسيون ديال هادي يعني غتعطينا مباشرة 176.612 ميف باسي. بيان سور جا اوبلي لو سي لابا ماشي مشكل. دابا هاد العدد راه عندكم شفتوه كلشي راه عندكم. التحول من اونيتي دو ماس اتوميك لميغا الكترون فولت راه كاين في الكور فاش سميتو في الفيديو اللي قبل على ايه. دونك هذه دلتا ال ديالنا سي كاري سي او كاري بيان سور. الوغ غادي يطلبوا منا الطاقه دونك هنايا مطلوب سميتو محسوب حساب الطاقه. غادي نحسبوا الطاقه ونستنتج نستنتج طاقه التفاعل. قلنا كاينه طاقه التفاعل وكاينه الطاقه الناتجه عن التفاعل. جوج الحوايج. طاقه التفاعل هي دلتا او هذه طاقة التفاعل. التفاعل بطبيعة الحال النووي. دلتا او تيغال دلتا ام سي كاري. دلتا ام هي و سي كاري. دونك دلتا او ايغال دلتا ام هي ناقص 176.612 ميجا الكترون فولت. Si j'avais pas oublié quelque chose, c'est ça. Sur C carré, fois C carré. باش نختزلو. واضح. Donc delta E égale moins 1,76612 méga électron volt. MEV méga électron volt. Donc هذه هي طاقة التفاعل النووي. واضح. دونك هذا السؤال اللي عندنا باش نرقموه ثانيا باش الله يجزيكم بخير. هذا السؤال الثاني يعني هذه طاقة التفاعل النووي ولكن طاقة هذه راه غير اطوال فيها والطاقة الناتجة الطاقة الناتجة عن التفاعل النووي هي كي كتساوي القيمة المطلقة للدلتا او ولا ناقص او ناقص دلتا او فوالا تو كور. دونك كيو ايكال ناقص دلتا او غادي نحيدو هذيك هي 176.612 ميجا الكترون فولت. بارفوا كيطلبوها لنا بالجول. الا طلبوها لنا بالجول غادي نضربوها فاش كيو بالجول هي هذه النسبة ميجا الكترون فولت فوا 1,66 10 puissance moins 13 joules. Voilà. On a le même joule. Donc ça vous donne combien? Bon, ça vous donne ce que ça va donner. Hein? Et de je peux effacer. Non, d'accord? هذه كيو هذه اللي حسبنا هنا هي كيو كتساوي إلا درنا هذا فضربنا هذا فهذا كيعطينا. جو في فو دوني لا ريبونس دو ديريكت. هي bon on peut la garder. C'est pas de la question ما مطلوباش فيها بالجول. Bon on peut la garder on met oméga électron volt on s'arrête à ce niveau là. D'accord? C'est-à-dire نوقفوا غير 176.612 méga électron volt.
سي فو فولي اللي بغا يخرجها بالجور غادي يخرجها اون جور. دونك خليوها هكا واضح. هذه بالنسبه لاش هاد الكل اللي خرجناه هنا ديالاش بوحدها، هذه اللي خرجنا دابا هنا ها ديالاش هذه. دونك هذه غير نعقلوا واحد القضيه اللي جاتكم هاد الطاقه اللي خرجنا هنا هذه راه بالنسبه لاش نواه وحده ديال اليورانيوم واحد تفتت ولا انشطار نواه وحده. وإلا بغينا المول غادي نضربو في ثابتات افوكادرو كما قلنا قبيل. كي بريم هي ثابتات افوكادرو. ردوا البال الله يجازيكم بخير. واش طلبوا منكم غير بالنسبه لواحد النواه ولا بالنسبه لاش مول ديال النواه؟ هنا جو كخوا ما مطلوبش، السؤال واضح داكور، غادي نحتفظوا به. سي كلير. دونك جوسكيسي اللي بغيتكم تفرقوا بينهم جوج الحوايج، الطاقه الناتجه والطاقه التفاعل النووي. الطاقه التفاعل النووي هي ديال اينشتاين، يعني دلتا او تيكال دلتا ام سي كاري مباشره، والدلتا ام هي ام فينال مو ام انيسيال. هنايا اشنو هادو المتفاعلات النواتج، هادو فينال النواتج هادو لي رياكتيف. بالنسبه الباكالوريا انترناسيونال لي رياكتيف جو في ليكري تري كلير باش تلقى هادو لي رياكتيف. وهادو هنا هذا الانيسيال المتفاعلات النواتج. كيسكو جيكري النواتج بون هنا بلاتي نكتبوها متفاعلات. هادو متفاعل، هادو النواتج لي برودوي وهادو لي رياكتيف اف اس لي رياكتيف لي برودوي. دونك l'état initial, la masse initiale ou la masse finale. Donc la masse finale, ce sont les produits. Ou la masse initiale, c'est la masse des réactifs. Donc هذه فاش كنكتبوها كنديروا الدلتا او هو هذا اللي كنكتب هو ام اف ناقص ام اي سي كاري. C'est clair. Donc, on arrête à ce niveau. وغادي نرجعوا في الفيديو الاخر باش نديروا مخطط الطاقات.